الدعوة الإصلاحية للشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. ولد الشيخ محمد بن عبد الوهاب في العيينة بالقرب من الرياض عام 1115 من الهجرة. حفظ القرآن الكريم وهو في 10 من عمره، كونه يتمتع بذكاء حاد وذاكرة قوية، وتعلق بكتب الإمام أحمد بن حنبل وابن تيمية وتلميذه ابن القيم. سافر الشيخ محمد بن عبد الوهاب إلى مكة المكرمة لأداء الحج والتزود بالعلوم، ثم رحل إلى المدينة المنورة، ثم عاد إلى العيينة، ثم توجه إلى البصرة ودرس على يد أبرز شيوخها محمد المجموعي، ثم اتجه إلى الأحساء، ثم انتقل إلى حريملاء. كشفت هذه الرحلات المتتالية للشيخ محمد بن عبد الوهاب المعتقدات المنافية للشريعة الإسلامية، لذلك بدأ بدعوته الإصلاحية. بدأت دعوة الشيخ محمد بن عبد الوهاب الإصلاحية في حريملاء، ثم غادرها إلى العيينة. عرض دعوته على أميرها عثمان بن معمر فاستجاب له، وعندما كثر أتباعه كثر حساده، فغادرها إلى الدرعية، فعلم به أميرها محمد بن سعود فرحب به، وتم بينهما اتفاق الدرعية عام 1157 من الهجرة.